في المركز القومي للبحوث أستاذ هندسة كيماوية، وبشتغل أغلب شغلي في تحلية المية. دي تكنولوجيا جديدة اللي هي التقطير الغشائي، غير الار او خالص. يعني احنا مش احنا كومبيتيتور لكن مش ما هياش ار او. أول حاجة هي الممبرين مختلف تماما عن الار او، والممبرين ده احنا عاملينه هنا. الوحدة عبارة عن ايه؟ ان انت بتسخن المية في التمبريتشر اللي انت بتشتغل عندها يبقى لها فيبر بريشر كويس. بنعمل في السايد التاني من الممبرين بنعمل فاكيوم، فده بيخلق درايفنج فورس بين التو كومبارتمنت. بنسحب ايه؟ الابخرة فقط، ما بنسحبش مية خالص، وناخدها تتسحب على الكوندنسر تتبرد تبقى ميه مقطره. يعني موست بروبابلي الهادي هي فضتها بتتجمع هنا. هي موست بروبابلي هتحتاج معالجه نهائيه which is common برضو مع الار او بنعمل معالجه نهائيه. هي at that easy، يعني هي دي الوحده. فهي simplified technology، هي لسه طالعه في العالم كله، لسه ما بقتش commercialized at الليفل بتاع الار او، لكن هي بدات يبقى في شركات بتبيعها، بيع سكيل صغير سكيل كبير على حسب انت احتياجاتك، لكن ما انتشرتش الانتشار زائع الانتشار ده بتاع الار او مش لعيب. فاحنا الخطوه الثانيه ان احنا هتبقى اتاتشد بالطاقه الشمسيه، ده هيشيل خالص اللود بتاع الهيت. زائد ان انت في الديزاين نفسه دي متعدده المراحل. عمليه المرحليه دي بتقلل 60% من الباور كونسامشن دي لوحدها. زائد كمان احنا عندنا بروجكت تاني بدأ داخلي على الريسايكلينج بتاعت الليتنت هيت نفسها. بدل ما تبقى ويست ان انا ببرد وافقد الليتنت هيت دي، ممكن ابرد بالبرودكت اللي داخل. يبقى انا كده ايه؟ اقدر استفيد بالهيت بعملها ريسايكل. ده الممبرين، ده نوع معين من الممبرين اسمه هيدروفوبيك بورس ممبرين، واحنا بنحضره في المعمل. يعني الممبرين ده الممبرين، ده شكل، ده الوش. ايه الهيدروفوبيسيتي هنا ليه؟ عشان الليكويد ما يعديش، اللي بيعدي فقط البخار. اوكي، الديزاين اللي انا بقول عليه احنا عايزين نحط مساحه اغشيه اكبر ما يمكن في السايز ده. فعملنا دي، لو نشوف في هنا بليت في النص، البليت ده مفرغ من جوه كويس، وعليه فقط مثبت سبورت. دي ممبرين سبورت عشان اشيل عليه. وبعدين عشان انا لو حطيت الممبرين دايركتلي كده، ثانيه واحده هاتي، لو احنا حطينا الممبرين اثناء التشغيل هيروح قافل، يبقى كأن انا عندي 50% داد زون. فعشان اخليها كلها تبقى شغاله بنحط سبيسر اللي هو ده. هي 4 ستيجز. الستيج بتتغذى من تحت الميه اللي هي الدخول من هنا، الميه اللي هي الرو تسخن، وفي اوفر وير بالمعدل بقى اللي انا عايزه ادخل بيه، اللي هو اللي بيطلع بيه الفيبر، بتتنقل على